غضل لقطانش زرق الستة وين مثلا تيخدم باويتا توز غاس سنين حنجا الناس عس بقى لي انا حدا ليا البرويطه نمشي ندير التخديه انت يسني خدانه حد ياوي كومبرا شويه الطاقه ربما اربعه سوشن يبدا يدور تسمر قد كيسجن لا لاباس كي دايره بخير. الناس واش كدير؟ الناس راني حادي برويطه نتاع راجلي خدام في البرويطه ثانية يعني كنت تمازيغ من داس غاتيني تسمح لي باويتا تحماني النغري ثمن يخدم واريا زنم يخدم المدير الشركه. مونياتو. اكسي شويه المذاق نتمار. هذا حفظي العربيه. او العرب اكسي شويه المذاق نتمار. هو الناس غاري 10 كيلو. باقي ني غاسن مساكين. على اساس انه غيغني زعما ماشي كسنة. 3 كيلو. الله مروات الله مروات خدص. ندس نغاهيني غاك ديني وين كزيد ديال العربيه غاك الاسهم غاك ديال الاسهم شكل العربيه سنتراغي. غنغري نقيبي كتبرنا. امني واخا رميزان ميزان. قوم الاخوان قال اشهار شاهد التسجيل قام هنا خصك تسقسي. فهمتيني يا رمانه. انا يزدار انا يزدار رمان. اشوف كان ذاك الشيفلور. الشيفلون يقي. الشيفلور والبطاطا صافي وغنكونوا سالينا. صافي اين هي؟ اذا الحمد لله خصك تسقسي. مؤخرا اذا هادي جنت التقرير اخويا شهيد يمكن اقش تزريت. اش قال التقرير؟ إنش سيدي 4 مليون تاع حنجات فوق السن 30 عاد واث مريش ماني جا المشكل. 4 مليون دروس. ثلاثينات زريغ الخبار. زريت. زريغ الخبار زريغ الخبار. ماني جا الخلل ودا ربي لك تازيا 4 مليون مشتوري. ممكن هذه. الخلل المريض جا. الاقتصاد 100 100. ماشي فين الاسباب الاقتصاديه هذه الاسباب. دورنا خو رمراش صعب نرمراش صعب الطلاق صعب اتصل المشاكل يعني انتين كاين شان حوايج تسمى لصالح المرأة. انت مرة كتخزاد ديال العمق ماشي لصالح المرأة. العكس ياك. العكس. تسمى المشكلة وين العكس يتعزى ثمغة. يتعزى ثمغة. باش كاين الحوايج اللي باش يسرح ثمغة كذا باش تكسي حق الناس باش تكسي كذا يدور ذي العمق الناس يشط ثمغة ديال الصميم الناس. فهمتني غلا ارمي ندور خو ارياز وز ما هذه مرش وز ما راح غادي قارب غاشي تديرو انه تسمى اوتوماتيك يتفكى هذه. الله يرحم الوالدين تقول زكوامو تقول زكوامو تقول زكوامو ما راح هذا هو مسفهم شي توقيع اتصل المشاكل اتصل كذا اتصل السم مثلا جدك شي واحد جا اذا ما راه من يتسمى اتصل مشاكل اتصل مشاكل هذه وذن شهرين 3 شهور 4 شهور مثلا وايت مسفهم تمغى كذا تروح على المحكمة قال 6 مليون 7 مليون فهمتني غلا اتصل المشاكل. شيخ مي غيسر حد النغني مانايا قال ساقش. الله ها المشكل ماني. وزيد نشي نعاود التقاليد غنغيجاني خصيش ثاني خصيش تا خصيش تا فهمتني. حتى تكاع عاود يعني عاود المشكل اللي تلازي الاستطاعه. اتصل المشاكل ليش تنتو في المغني باش تسقى ما يسمى بالعنوز هذه المغرب فهمتني. تما تسنسرت شويه تزيس شويه السيها شويه النغره شويه المطالب الطاس اواني المطالب انا في المشاكل عاد مرات تقادي روكي غاش عارض غير المشاكل واه فهم غاش تروح هذه ماشي قارس كذا كذا ومن بعد خميت تروح ثم تفيج المشكل النغني وتجيبو من تسرا ديني مثلا ثم غات راح يتمرشي ميسني غدو تما دوز خارق قارس ميس ديسكو ذا وايت وايت كيف وايت وايت كذا انت خمي غثو تفيت كلشي زيد تقنا الحوايج من ماري تجي تبيس بدون استثناء الطاس الحوايج مركاد نجبد شنو تصور غاش ذا مزوا صور غاش خدوله واه تمسوا الدوله كاش الحوايج لصالح المراه يعني الحوايج اللي ماشي لصالح المراه مي خزات تفد الله العكس لصالح المراه. خويا فارسي قارش ما حد يعني غير المشاكل يخفينو. ممكن حتى مؤخرا شهيد على حسب الشبع هذا مش زريع حتى تلقى مواقع التواصل الاجتماعي ساهم من ديتا ستفغ تستقل هذا تلقى تدخل خص تجي في النوم تقني خاري بعض المؤثرات الناس تغير تصور المعقول انت تتفذقتك وهي الناس تعيش المعيشه ودقني تكنزيس باش زيس ايوا لي في ثمانيه الزون ولكن خاش بعض تصور غاش بعض تمغارين 8 8 مثلا تفهم. استبعد تمت صار يمسك تعيش شوية. وريش تندر عقرنس قدين تني. قتني شقة زعما تني شقة. ونهار هذه انت مغاري تقد مثلا قدين والله. موجودين، واه موجود. مش غاساهي سنة. واه موجود عاود واه. باش تقام. واه موجود. وخصها تاع كوزينه اول اثنين كوزينه اول اثنين كذا، c'est normal، الحياة موسيقى ربي العالمين، فهمتني؟ كوري الجن مش انه فهم غاف وين مريش مشى مي غاس غادي 40 كذا في مشرين خد التاريخ بايخ. نيشان خني قصح رحال خني غتوضر السنين تما. واخا غاس فلوس وخاص كذا وخا غاس كذا تقول لي كلشي وكذا، انه فهم غير خصها وخام. تمازيغ تما تقلي سواور تقليدي. قارس خام. تما نسخ وخام. فهمتيني؟ طبعا تم غاف تيري الطومسيون تيري رقم شي الطاس باش تفوغ هذا في الصفات كثيرات الصح، ولكن دين يجن ويلا. يجن الفترة. يجن الفترة خصها يجن حاجة. تني قصحة الاستقرار القرار. خصها ميس خصها يجي خصها كذا كيف شافاو اطاح غاثا اطاح غوا، فهمتني؟ تيري يجن حياة متكاملة، انه الحياة وتغيميش بنادم ربدا ذا مزيان. تبدل. بنادم وتغيميش ربدا يجي القوة زي غيعيش الفترات اللي تغيزي تعيش مثلا في سن 20 سن 30 سن كذا سن. الحيوية اللي تراح كاينه، ايوا الله يهدي ما خلق. وراس ميج القوس ميج من دا شقه من دا شقه خو من دا شقه الدولة ساهم الطاس باش تيري العنوسه ديال المغرب. شوية اعاده النظر دي. ساهمنا الطاس باش تيري العنوسه ديال المغرب، فهمتيني؟ لانه كاين الطاس نحوج لصالح المراة يزيدور ويتريح شوا يا زيدي يا. قرص غاض حغض صاغدي. الله. شهيد النغ تحياتي. زيدوا زيدوا. للحديث بقية. الاخوان شهيد قغاص. 8 نيغو 8 هو نهار. كسيتيو شوية. تا هو غابو 8 كمكم. كسيتيو شوية. تقل شوية الجيب نسني هو. التوفيق يا اخوان. عمي محمد، عمي محمد على السلامة. الله يسلمك. ما باش تجي عمي محمد. ماشي حسب ربي راه. الصحة مش مليح. اللهم لك الحمد جيت الساعة. شكا قليل مش الشيخ ربي عمي محمد. هذيك الفارش قد فاجيت خان غير عزيز. الله يجازيك الله يجازيك. قد فاجيت خافي. الله يجازيك عمي محمد. ومن صراحة. بارك الله فيك الشيخ ربي راه شكا عند عمي محمد. نهار سي جوز قصير يجي التقرير يفغ دي سيمانيه الزواج. إن شغال غادي مهمق 3 مليون 4 مليون يا ربي نتحنجيرين سنجي السين 30 سنة برار مراش. ما السبب عمي محمد المراش؟ ايوا هاني الشباب يتراجع مش غاسيري تدا تغيب الزمان تغير العام سيدي غاسيري شوية البركة من ديك تفكار ديال المراش غادي يعمر رزق في الناس غادي يكساو الناس فهمني. غادي يستاقر كل الشباب هذيك كاع نقاش لا خصي طوموبيل خصي تدا خصي الباطيمه وحدي خصي ما فهمني هاقش مي نزيد الطريقة هي ومحش يوذان تسمى دواد السبب سمحنا عمي محمد. السبب زي سمحنا اهانينا كنيو تما دير عاذنون تغابنا غادي يخدم هادي وين البركة صافي تسمى. نش عام سيدي غايني بابا ما تقدراني غاس بسم الله خاش كي غورا دي 96 يا 94 92 كي غادي يسرع ذرع 92 كي غادي يسرع ذرع ما 94 كي غادي يسورع خاصها مش حاسب كوامير واخا طريقي لو 26 27 سنة. قشت كوا تبارك الله دي 30 33 بابا تقدراني غاس بسم الله تغ تغ ما شوتي كي وداني تغ وداني قريب دغيا فهمني دغيا يتعمر راسك في نص شوية غاش غاش وبريد قرصه بعدها غادي يعمر المسجد ماشي تيري ديال الرحت ما فهمني سمي غيرين سي رب العالمين ملي غادي غيكتسب مخلوق اللي يعني ربي يرزق يرزق راك تفكر كوش في النش باش تبغى تعيش وحدك تفكر باش تبغى تعيش تدخل زعما يتيري الفرق حزي محمد. 12 الفرق 12 الفرق يجمع الرزق من داش غييني مش داي بعض قانش لا قدر هادو وتجيبو درهات يجن شي تبان يدلا وني دي شن وين هو فهمني غلا عما سيتي الشين يبدا خن غتصاري مش تبغى تعيش تبغى يعب 100 دور خويا دور غاب 200. مش سمحه يا عمي محمد كنيو في مغاريني تيويم تبغى بسيطة وتتعت بويا تصنع تعيش انت باللي كاين هذا نهار الا ما خصك تشكمنا نيت هاني مش ما خصك اثنين يحورين غير يجوعوا على حسابهم يسماغنش. ماشي ما خاصك تشكني. لا فخو حاجة تخا كيدا تصل سيني تغزاقي كاع. شال كيغ غير شوات كيغ واش فات مزيان مي غاري غاس وضا غاس 2 مليون خوراج. على حسب الاستطاعة. غادروا في ما غاس غاني غتمرشي. واخو سمح، خو خصو شاخ غايسيس الاصل حقا موجود. سيس الاصل ما غاس غاني تمرش شنو غاس 2 مليون اسيك شوت البركة بنا الصداق الناس اش مليون فرنك ساك حتى مغاهنش. باش ونوزن هذه عمارة زتي في نسمش. شي غزا خصنا غنقني الزمان نق ستيلات أنواع. قد يزيناني حوري قال سوراري وني قولي قال السفات. اولا سي رب العالمين هذاك يتقابل البركة هذيك تقول ذي منايني ولا ذي ثمن يغلى ياك باش نكاش. بلا من القناعة. السفات. غادي نغس اكثرية جيت تاع عمي محمد. والسفات تيوض الغنزه. خذيني بعد قارش لاقاض الكاره ماشي تباني دو تجبر الكاره. يوضان والو غاس القاسم نغنا 8 دبار نظام وقيضون سوما واش حوريين سوما واش باش هذيك السفات. باش عمي محمد قارش قاد بعد زيقيل وقال حتى يودا نغوا يا حمد شديد. ميس سيدي ما غاك غاني غنتزوج درت مع هذا تجي في الناش ايوا قال لي وذا نكينورا والله الا نشري خصني نكينورا انا متوري ثاوان سنبغى قاسم اللي ديور يا بحسن غانس يكي شوية نسيدي قيسي ثم غانس. صافي. غا كاربح. يمكن اقشوني دايس البركة كتازي. 5 مليون 6 مليون 7 مليون اللي غتغستار. اخذ دور. اش كاين في راس مار نشي ثاوني مشى تخدم ما يستخدم ما فهم. قبل ما ديش هذيك اللي هو. شنو مشى هذا؟ اشيني قايك سمواي. هاك سموا قشمه مشى تعيش. لا خصنا ما يستخدم العقل. الشباب القاسم واحد تمام تجيب لهم جبنا انا ما ريت صار مثلا وتبين بوغا وسط. الصراحة تكايا طاس عمي محمد. تلقى تص بلانو تص ماشينا نحساب. اش بيجي ورانا شتو غاك البابا قيعه غاك البابا من يوقع؟ لا والو مش عمي محمد قنساور فمغار تما قنساور خف مغاري نهار يقص حيك شت صباعك اكثاومات. وقف الصفات الصباع تمقات ماشي وتغيوق ارياز نسيت تغي حتى الوالدين. ماشي سمح لي الخوله كاع ارياز مي غادي تمغار هاني السمش كيس كيسوياك تمغار نزيد وياك الوليد نزيد وياك الوايز باش فهمني غلا. ماشي يعني الصراحة مش توارد الجيلان وقتها مش توارد عمي محمد غادي الصباح الجيلان ايه وقد وعمي محمد. اش مزواج فاش يعني يا زونات الزونات هاني ازو غاسيلي الدار الطوموبيل مدير نون واحد شنو مدير نون يغسل عام سيدي فوش كفوس تسمى تصن السفات كنساور تصن السفات شنو نعمي محمد تصن السفات تصن شنو السفات قشمامش. والله يهدينا وهيني غن قشمش ندير هاني نشين داير السفات تصوى الجيدروس ما انت بنادم ما انت تقول مليون فرا كتقدور غايجلس التصير تاع تمغاه نش ربيت نش كيفاش سي رب العالمين اللي كيقابل باس ميزاج غير ونيش حتى الله الرزاق. ما خلقت والو غانق سي رب العالمين في المخ. غادي العكس عاود تفهم تغوا غاس ميدي ايتيرا ديس دي 8 كون فيا. انت بنادم والو انت هذه غيمرش سي رب العالمين سفيت خسار رزق. بنادم والو قاع والو هذه قثم غاث رب العالمين يسفيت خسار رزق. ما فهمت ما فهمت الشيء لا الشيء نازو صفاه وعاود نهار الوقت مش تني شك الجيري ام ثم غاث معين انت تبغى تعزو الصفات تعزو التفاينه نشري مليون 2 3 مليون غنكري نشري التفاين. الكراسات قدا الله يحمل فني مش وحلس فني غير عندنا شوف وحلس وش هاقش من سي رب العالمين وش لا اله الا الله. امين ما خلص القارس نخوني سهر. امين امين اني غنتا يخسرنا الذي يقنعوه. صافي عزيز محمد شي يحفظ ربي عافاك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هاني لاباس مليح شويدني باش تجي اثنين غير اثنين. اللهم لك اش مليح وياك الصحة مش بخير هذاك قال بالبركة الحمد لله رب العالمين. ذاك الاجواء الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال. على كل حال وشي يوزق وشي ان شاء الله تاع غان امان جوفيا غان غامان موجود ولكن مع الاسف ودي راه يخدم المدان خار هذا مشكل الخدمة. مؤخرا تفضل يجي التقرير يقصح شوية. زيد ان شهر 4 مليون شابه فوق الثلاثينات بلا الزواج. سقسيني ذا القداماني ديال الخالد. مش نهار ديال المواضيع. واش تما بدا زعما الاقتصاد؟ لا ماشي الاقتصاد نهار عاود نهار هو باب القانون لا مزوار قام يمكن بدنا نتغير قوانيننا. وني السبب عقدنا الامر من الزواج، فاهمني؟ لان بنادم قاسية وهذه الزرقاء سمو وتغاد هاد الظاهرة اني هاو جنسي وذن واحد جابوا ذي القانون بان ما راك خصك تلقى زين تدات تراح ربعه ذي قاسة تدات راح تكمل تلقى المصطلح هذا من دا فرنسا، فهمت؟ اذا الوادي العلة. ثانيا انا نجي العلة نغنيت لان عندي اذا الزواج معقد الطاس، لان اغلبية تخص الاستقلالية وتخص تعيش ندير الاسرة مش تعيش انت مزوره. وكيف نباب مالك غانغ التيسير غانغ الخدايم غانغ الشركات كلشي انت داهنس ماشي مشكل، ولكن ما يمي خميت التسييم ما تقبل خميت غير يما سموايا زلا. هو السؤال عاود نطرح. ها وكاين خاص الافلام كاين خاص الافلام حتى ايرومين كاين خاص الافلام خميت التسوينه هنيك سيما سيتي وتغادر العجزة اش غنغدي نتحكم ذا نغدي البابا ابا باش ديما ماشي قسان تسيدر غنمثل وعيش نزوغرهم دواتك كعيش نزوغرهم دواتك لان دوا غنشند العقيدة. اما هنا غات العقيدة القوانين ديال سويسرا فرنسا خاصها تطبق دا وهذا المشكل نقرب بدا نسويو قانوني ديال السبب لاني سياسة من توا تم غاتلقى، ولكن قاني يوضج النسبة 35 دميان تمغارين قلت المظاهرات بان هذا الجنسية على يزنا قلت تعدد الزوجات. باش تما غير نقص ديال العزوف هذه نقص حتى حوايج خصها يعني ديت ما حتى الخدمة باش يشجعني لا خون شي ونسيو البيخ باب تاع دوك نجاو تساود بنا ما يمرش خويا عليك غانغر خدايم ما من داش ني غنعاني غانغيش العدد يمد ربحه غانغيش العدد يوثي روميين غانغيش العدد يبوهري دي ناس كوكايين يوثي الجريمة المنظمة ويناتنا. اذا خمي غتكسيد مرة المسائل اخويا هاني يوذا قاين ديال خاص شحال الشباب يروحني وضانينا ايش العدد. اذا يعني تو غانغدر خدايم كلشي قيم ذا هذه اللي غانغ الزواج على دور عام ويتيري بوزي شان 7 8 وا غنمشي الظاهرة يا شان 7 8 اغلبية صحابي الخارجي وغادي تلقن حتى الخوت اختار زي كورونا الدولة تبدقى نهائيا يعني تيحباوها فهمتني غلا 7 8 خطوة اغلبية رجال المعاونه كيف ما ايوا خويا كاين المعاونه زكوره غنكون شي المشكل خصها ديال الماكلة فهمتني غلا اللي غاش خويا عبد القادر يعني ديني تما كل 7 8 غادي نحدي الرجا خاتي حتى هني 80 ديال صحابي الخارجي تبغى لا تبغى تقن اور عندني تما اما مرشن السا اما تخنس فاميلي هذا لان ديال وزمات تقدر الطريقة اذا تمشي الذبح هذه غويا ني غير الرجع مثلا. والمشكل خوها قرحوا قال العدد بين العنوسه ميم واقد السؤال ما مش نغيت على حساب القانوني كاين شحال الطلاقات توقع الاحصائيات كاين شي نزره 488 ولكن شقاق كثار كثار خويا كثار الطلاقات كغاتسان واش كما راه 400 كشك غير 400 انها يقان يوميا شحال شهر قد 12 قد 12000 تو تدي شهر قا مليون وشي حاجة. يعني الدولة يعني غير المشرعين كاين القانون يعني غير خاصو تندير برنامج هو كاين حساب الدقة الدين ولكن شغال يتعمدن لان ما يمي لان الماسونيه العالمية راني خاص القانون البنك الدولي غير تيشاش 12 فرانك خصنا السفغن تام غاتغابار راه السفغن حتى تام غاتنار تقل الاشاري دانون تقريبا شي بعاريه باش نجن عدد 12 يعني نهاي اذا بنادم يسكواتين عاشين نهاي. اذا شي قال شي المرة نروح غادي نقدم توي كرم فهم غاتنيش بمعنى الكلمة وكرمنا بني ادم ديال الصمغات كتا صمغات راس الحقوق نزل الواجبات رياض راس الحقوق ويا قوة مع قانون اللي غاين بان ديال القوانين العالم من عند اوروبا نيض امريكا نيض سويسرا شحال غاس ندير برنامج نتمغاري شحال غاس ندير الجيش نتمغاري شحال غاس ندير البوليس نتمغاري ويتيزان دي قبيسي الشتا قارتات. اذا ما يمنش نعاني اذا غير ياز اش كذا ياز غنعمود التماره نعم ماشي تماره لا قام كيف مش كامل يعني شند الثقافة كذلك نساور. اذا المشكل نبقى نشين بان الثقافة هي الغربية واذا نتنسبش نشين كذي مسرمان فهمتني غلا. اذا يعني الجن الدين شنو هو مزواقات وغا ثلاثة وارياز تمشن دي هدات وغا سربيت واربيت كوزينه مشتركة واذا تحكم كان امغار هو بابا سمقران شمارتي لي جدي تحكم دي مرة ولكن مرة تبغى تحترم مرة تعيش مرة تارو مرة تزين مرة تخدم تعيش باللي كاين تبغى الحياة يعني بسيطة فهمت ولكن تبغى تعيش القناعة تعيش نسنوا الطبيعية الدهانه غير تروسي شي تزي شي تحل شي تكفاقون انا هاني ذاك كلشي هيا يا نصبانه انت ذا من غتخدم من عادات بانتورا خو خاصها انت ذا الشان التليفون خو قد وايد يضيع عن الامة. عادي شنو نقطة ظهرت مؤخرا كذا بعض المؤثرات اللي يتسوى واه كيش النصائح واش غيقدر تطلق تعتمد انت خمس واه. وللاسف اللي غنحصلوا فيه كاين غاس تياريز تاش تياريز. واحد اثنين، ربما انت اغلبية التسكيريين شقا اغلبية اليساريين في التسكيريين شوف الجوانات عيشنت الحياة مو غامي يعني عدو توينا هني ما مش غاديك باش تنتقم في المجتمع. اذا خمي غتنتقم قنت يقع الحق ما يملي لانه واث خص مرة شنو شنو كارتي تزاد مرة وشن دي كارتا. اذا دوال الحق لان ولكن ثم غادي فاطمة عاقلة كيسه بدا غتقين ما مش غتعيش ما مش غتستولى ما مش غتحكم خواريه زاري تبقاو تجيبوا قد الماشي للملاك قد بنادم شتو غانغ مغاري تبديش تمين تي مغاري ني قديمين تو خميني تمدشي جيست وغاسنت 10 الوصايا. سبحان الله العظيم عليك قيمة الوصايا تنفع نهارا غادي ثم غاث مارت غير ما دي هدا غنشي المرة نوح غا شوية نعقب غا صوري ثني اثنين غا فات خميت تعقب تمدشي ديس قاس غا مغاري تعقب. يعني انا معمول صبار يسوي خام صبار من كيم ثم غا صبار من غا تسريف تاروس صبار من غا ثانو صبار. اذا قولا شي نسبق نسكاد الجيل. اذا ميت نقل 10 الوسط قاس غام ثم غام ثم غام مري وزيد حشت حتى تخيق التمار غادا تضيع على الجو غام ثم غام مري وزيد خيق ما تحت الدحشط غام ثم غام مري وزن عم سيدي جوز يوزن خدم في حد يقتديش ما سيدي مامي تا واحد جي شقه ملي كاين ما غام غير مدواتي كاسا غير مدواتي اقش من يجي النهار انت ديار داش ما يعني شندق الوصايا تغتيش انت مغاري انت مزوره يسيس تخميني مدشن نهار اذا من تشتي الوسط اغا غادي فهمت ذاك بوضن مو يدا تاكل غام بابا ما دي مشاغر مي وما ميتغازوش انت بابا تشاغر مباشرة ها بعضاني خو قد واد الاشكالية كل مشكل للاسف ترك واحد صوحي واثنان ولكن خوش ميمي ثم غاثا غتشجع غاسيني غاق ونشنو نقابو جانب تم غاث وهر بدا يمو حتى جانب واري لان يا ريز مالتو بابا سيسي كينورا لا بابا سيسي تشن غاس باغازي الخارج نغاس الموارد نغاس التجارة وش قدني يبدوها انت كيا زقاس ما زيختي نقان شي نديرو وسنت الدعوة يا خص ولا انت غاسيري جوج الشخصية ولا انت حادي حركة ديال ويا غاث غاث ميتي دي فواري خاص بورصة مزيان تفرح ولا انت فهمت. اما ما وما سيتاوي بابا سيتاوي ديما ستاوي دموايز انت وادي تيوشد زقورا قدني وتز الجوانات ني الدخان اقدني كادير قهوة على ديال هذه بدا يسوي هذه هذه جبتها غاس كاش ما جان غير بدات شوف نخزا ديال دروس الزنق ويخدم واري الدم يتمن غاك تم غادي جبت شوف دروس الزنق ايوا احترمي تبع قال عليك شكدا اذا حتحارك شوات ايما زنزغار قصباتي ودغا 10 دورو غا راحت فهمت ما خصش هنا غا روايات جيتني الغرابة اش دوغ المثال بسيط نشن كذي مزيغ مثلا زريق ضل لقطة زريق الستاوين مثلا تيخدم باويتا توز غاس غاس حنجان الناس عس بقى لي انا حدا ليا البرويطه نمشي ندير التقديه انت يسني خدان حد يورقوم برا طاق ربما 4 سوشن يبدا يدور تسمر قد كيسيج انت لا لا باس كي دايرة بخير الناس واش كدير الناس راني حادي برويطه نتاع راجلي خدام في البرويطه ثانية يعني كنشت مازيغ من داس غاتيني تسمح لي باويتا تحماني النغني ثمن يخدم واريا زنم يخدم المدير الشركة انت المدير يتهندس ابريد هذا التزوبين المهم لا اله الا محمد رسول الله هذاك يقرب بالبركة سبحان الله عايش خوايا ماشي مشكل هذاك يقرب بالبركة شي جار بارك الله. صومت محمد نهار غاز ديني واخا خصش تسقسي خفاه خ البركة انش سيدي قهاره من طابيض نيشان يقدر هادوا علي محمد علي هاني شي نغشمو والو غارب واش التاكيد ولا شو غريب التاكيد كنت سرا وقع اين خميس نتاع خو غبراني غيا وراشني واه وتوقيعات الشغله خمي الدار مثلا وزما دي عيش دي بار يخص دي عيش دي بار واخا سمحي هو تتنبو كلشي تتنبو كلشي وتجيبو موجد يكوايازو مثلا وتتشاف ومالك شي سبعة وشواتي تتشاف تما الماكلة نسخاص اولا شي غتقعد شو غير الشيت اقش كي غاسا مو الشيت اخويا محمد غاسا مو الشيت ينقبيت وين قبيتي الشيت اقش تستريس الخوع ولكن ما ناخذ صغبار الرا يمكن هذا سطوط السريغ لا السريغ هذا ورا تما والسيغ ما يابنت ناموس خرقنت ندامو تما حما عيش ناموها لانه السريغ ولا تبدا محمد ديجا الدولة تعيش ندير خرا ونين توا ولا تبدا وتجيبو غنغذا ولكن تجيبو قوانيتها اصلا قشواري وريتها ما نزريدو حنجايه مزيان غير زري شني جات ملي غيقيم يتبع تحجاضيس يا اما ثين غير اما ثين. سبحان الله. ما جبوه. السنة. شحال قادين. مشينا ما قواجيش مشينا واجبون جينا محمد الجوع. لا لا لا. دير حبس اقش خالي محمد الماكلة اقش. الزغديس. بيبان شوغ واغرو مين يخسق امان. تبارك. امان كلشي. هذيك قابي البركه، هذيك خالي محمد. شحال تقنا خويا محمد؟ خارق شوية ندابير خو على خالي محمد شو غادي غبوز نسرق. سبحان الله. خفيف بن. نذا الساس. قالين يشتري النغ يشتري مليار. يا خا كيس ديني ايوا صافي صافي ما صافي وصافي مادام ديني المعاشره صافي. خفيف الساعة 3 جداد تخولتا. ناس ودغاري. يمشي الناس مش هكذا يا مو المهم يعدل كيدي وشي غسن 10 كسي خاوله 3 جداد قشلين يشتري ندير. خويا شوية هيليوه هذو اقابر مشاهيل سواء تتو. لا لا والو علاش هما راه عقريت التو هاتواري مجوج. شي خالي محمد وجه. ديري بامير هاك شحاش خو مرات خو طابيت نعاود طابيت دقين غا كدير بال. خالي محمد اش تفهم هو ويسكا كتاس كخفين مني هو يسوي شيء. منين انت الحيوان؟ هو يسوي شيء هو جدي تريغيش. نيشان. فهم هو غادي يسكا كتاس كخفين وعاود قد دي جو ما استعمى دي جو ما صافي قدين قدين ما امانه قيندين. ايوا يا جلال عزيز محمد. الله يسخرهم كلشي مليح محمد. والله الا مليح الحمد لله. هنايا نعرف شو عليك محمد. عزيز محمد اللي تعجبه هو. لا اللي غاش في شغلك كذاك محمد. هاني كيف معليش يعني معليش كلشي كلشي اللي سماوي حريني واعد. نيشان اسمه النار بلا شوف خليش تغا تسمى دي بروجي تغا خصها يسمى محمد صدق وايش تيمشي. وني جيت غن اي واحد. نيشان وني دي اسم غان وني دي اسم غان واجب واش الشيء يعني وني دي اسم معروف. تمام. وني اسم معروف وني اسمي جانا الطاس. هادشي اللي عطا الله. هنايا امارين نشديني 4 مليون شابه سنجيت راهين سنة وامريش نتا مغاض. وامريش السبب مزوات وليد اخويا محمد. ايوا توما ثاني السبب النمراش. السبب النمراش ديو يزيد يعني يدور الملاش قليل وانه نهار اتصل الاسباب ذي باش قلت الاسباب ذي واحد الاسباب طمع ديني الاسباب نهار العقر حرامي اذا وجبوا من العقر انت اللي تقديمي نهار حنجات خميت نكاري غموت مغار ميدي تفكر شينا محمد تغن السنة مغار خميت تكزية 14 12 نش 12 16 20 تقعد ميدي تفكر اخويا محمد. سمعتو زينة بقيت في كادي الزواج. تفكر عندي الزواج ديال الاسرة الناس فاميليه نهار ثينا نيدا ميدي تفكر ميدي تفكر تليفونات لو جبوا لي تليفونات تقارش الخدمة غتقلبوا تقبلينو ماشي يمكن تعوضوا فين تيعيزني غير شنو والو. عما سي محمد يعيزني غير شنو والو. شوف سمح هذه النقطة سمح هذه النقطة مستحيل نهار السيد بيتهم غدوايا زيكيه انت تكمل شي تبانيت على حسب مش دايدي تبانا يمكن غاري الغلط حنجا في مرات وفميس الاصل دا خدامي تاويد البركة ممكن. لا غاك الغلط اخي محمد هذا يتسمح والله الا غاك الغلط. يلا يني الراي لا خويا محمد مش تغسد غسد حنجا ديال جيس فاميليه زمرا يتزجر يخدم مين ما يتوي دار قوس واه تخص الشيء قال ساعة المهم يخدم لا واش وهذه سمو عيون. ولكن نهار اخويا محمد وثقين بو القناعة وثقين بو النيت ما مشي قال القناعة ويقيم الدنيا ويقيم نهار اول حاجة تمغا تخرع بيك ديال خدمة ديال الخدمة تخرع بيك ديال خدمة ديال الخدمة ما لازم واحد غاص تخربط زنوزي ضباط تاضي السوق ني غزنوزي تين غزنوزي تين واش تسقني عشان خدمني ولا بابس وتيسقني عشان قارسي وقع هذا خضاوه هذا خضاوه ويسين شاي لا سيدي ربي العالمين نهار هذا خضاوه الشهادة تجاري فاويش عاود اش تسقسي غادي مات محمد يخضع نغدي مانوفريت نغدي بالناين مو تسقع نقول واشو سكع عندي طبيبون سكع عند مهندسين المعلمين الاساتذة واه صاحبي واه اني تسيرين شدا زيره واه سني مانوفريت نسقع عند الاسرة اني اني تسيرين شدا زيره ولكن نهار امي النية محمد هو ثقيل قيم المظاهر يعني يوذن تبع المظاهر نصادي 4 مليون نهار زارق شخري محمد مانينيو نوض 4 4 مليون ذي اللي كتا زمانينيو ذخري محمد دين كتا زي 4 مليون زمانينيو نهار درجه بلا ما يمدش نهار سيدي تاع يطلق. لانه ما يمي المظهر. مظاهر خداعة. محمد نهار بريمير وخمي غاس هذا حد اتخضبط تحديك شني الجن، تحديك شني الجن، شي سقسان شي ما تزادجي، تحديك شني الجن باباس نتحرط تحرط نيني غضوماس اشيني ما تزادجي ذي حقا كي سقساوني ما مرضي الوالدين ما يتزادجا ما ظل مرضي الوالدين هابا كي مرض المرضي الوالدين تقضى ربي العالمين هذا بحدث اللي حتى قد جسم ميد نيشان. ها يتسقسا يجي خدكا. نهار ما تزدغ وحش لا. نهار بريمير وما يخش تسقسا اخويا محمد ما تزدغ وحش ما تدعنش ما ينماش ما نش زيدي مين تخدمات مش حال عبد حد مش حال تقرا قش مي خدت. عجيبة شو ساعرين. قش مي خدت. عجيبة شرقها. غتسور دي تليفون هاكي شتقيش ديك هادي اين شونيتي يا سلام غريب اخويا محمد ماشي تعجيبه تاعها ما تعجبهاش السعري الصلاة والله ما تسقساش خاص ما تعجبهاش حضرت السعري ما تعجبهاش السعري الكرسي مانا ما تعجبهاش كور مع الراس زيد الشروط. ما كون عبد في دار الطوموبيل. ما كون عام ما كذا ما يمو ما ثا ما ثا. والله ما وين تتزوج ذي غيقابل البركة. لا والو عما صوت المصالح. والزواج المصلحة. قال الشيخ يا محمد تواري غير نروح نمرشن، اني نروح نمرشن على سنة ورسول الله، يعني يوذني غار وحنا ذمرشن سقسنت الناس ما تزجل ماثين تواري مرة نشحن. اما خالي محمد شيني غير حاجات مرة اني ذا تواريد واش شومين هو ها شومين مرة اني اجاب مرة اني ذا تواريد خالي محمد وثنين نجح والزواج اني ما خالي محمد زي على اول تبع المصلحة والله لا تبع المصلحة والمصلحة انش لا حيله مع الله سيد ربي وكيسبوا الحيلة. صحيح. سيد ربي وكيسبوا الحيلة بدي تيخضع ذي من دي ربي العالمين لا قوين يخدم ديها لا قوين يزنو زي زيظن لا قوين ديها يخدم التاكسي وخو نهارا خدم التاكسي وها واخاش تعطي كلشي تما نهار واخاش تعطي دروس تما تيسقنع شي نهار تخدم التاكسي لا بشحال التاويات ما تزمع تخدم التاكسي تقارج ما تزمع التاكسي دي حنشا ايني بسم الله هو ايني بسم الله توكل الخير ربي العالمين قاش سنغي وزن خدم غا جوارني وها كسيني الوالدين نسن كسيني حنجا نسن وكين تودرين نسن وقاين بخير وعلى خير ما يمي شنيشك اولا جهل ربي العالمين زائد مرضي الوالدين يتنكر يتزوج الدجاع ينوى الصباح يتنوى سيدي ربي تقل البركة محمد غاش يحفظ ربي العالمين يعني مير غاش الصور خمغارين ودق كلشي كيف كخدم السوالة مقدم العكس يا مضحرط اي غاس لاباس غاس حرمتني غاس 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 هذا غاس صح هذه نعاود بعض عندها شديد معنا الطاسه كاينه عندي بعض حرامين اخويا محمد غادا في حرام مسلقاك حرام قارا ساقش هامي يزيد غاس يتخزبط غاس تخزبا يوا مي تراجي داخل ما تراجي داك تراجي دا يعني سي فغي الصباح تراجي دا دايمي الله ما تراجي دا كيستكشى الاسرة كوا مي صراحة كنت مي سيده تخضبي ها ان شاء الله سيده غير شي النصيحة يغانو شي لا حرامين لا حرام قال النية هي كلش على بالله الا النية هي على نيتكم ترزق الشباب كي كيسوارن نش الشباب باقش خاصنا نتمر السنة بابايا شبابا ومي يمرش تو غيخدم ديال الشوماره سمي قال الشوماره يغلط يجمع فرات السايت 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 ونهار سيدي ربي ونهار زير وقت اللي غير الحمد لله يسمح خاص ربي العالمين يوظف الحمد لله يخدم 32 سنة يكسي التقاعد تغزر وبنام تما كاينه ولا لا يكسر بابا شحال غاسل وحنيك تطرح غابه غالجمع الحمد لله يوظف كذا ميتو غيخدم غا مزوات ويخدم الشومعره مسكين يكسي ريزيم يحفظ ولكن سي ربي العالمين شوي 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 يوهب يتخاص ربي العالمين وسين غاس النيت اقسم بالله سبحان الله الناس ما خصها تخدم سبحان الله الناس البابا ما يميل لا مريوي ما يدير وقت اقسم بالله لو سين غاس نسخه قبل خاصك تدع وين انت يخدم الساعة تدخل كواسي غا الوظيفة يدور يخدم يكسي التقاعد الناس كذا تما اولا خص ما يقنيه خاص ربي ويسيدي السكر قا يقنيه يمرش بابات غو وما يمرش ويعرم والو سيدي ربي عز الحمد لله. يكسيخ في الناس يا باي انا غي السمغار انا غي الشاي سوا كذا تاع الناس يبنين مسكين تاع كذا من غد خير. الحمد لله. شنو من غد تلقى هذه الدنيا يا هذه خضات الداعية زعما ستيني قالوا غايز من غد تلقى هذه ودا غاسمي من غد تلقى. ممكن تيوشف الشيء 8 هنا الظونت. قام شحال نيود انتو غاسم 8. قيم زيرو. هو ندغا زيرو. دين العكس. غين زيرو قاعد نغا وقع العكس. اسمح خاص محمد نغش يحفظ ربه وما عافاك.